والسلام عليكم متتبعين ديالنا العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ ان شاء الله يا ربي يلقاكم الفيديو صحة جيده. ايوا كما كتشوفوا فيديو من نوع خاص. هذا الفيديو هذا من بعد ما خرجها مني كمال من المقلب اللي دار ليا، ومن صراحة ديك الكلمة اللي قلت لك مسيطرة الناس راه ما عجباتهم. مسيطرة. ماشي كلشي ما عجباتوش، غير بعض البنات ما عجباتهمش. انا مسيطرة تنقولها زعما. شوفي، المراة في دارها مسيطره، واخا الراجل زعما انني عارفني كامل انني زعما انا هادشي راه مسيطرة زعما. راه شوفوا انا عارفني كامل اللي ما بغاش ليا امي وخويا راه واخا ماشي من غير كمال، وهذا عزيزين عليا بزاف ديال الحوايج كنبغي نديرهم ليهم وهذا. ايوا السي كمال. عطا شي كلمه. السلام عليكم متتبعين، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى ديما نلقاكم بخير وعلى خير ان شاء الله. ايوا حيت بزاف ديال التعاليق كيقولوا خص حليمة ضروري دير لها شي cadeau. ولكن بلاتي اليوم شنو؟ بلاتي خليني نكمل بعدا. يلا. واليوم راه اليوم عيد الزواج ديالنا ان شاء الله، راه خرجتها باش ناخذ لها شي حاجة باش تبقى لي على خاطرها ان شاء الله، وراها عزيزه وراه هي اللي كاينه. والقضية ديال المسيطرة، شو اي امراة كتبغي في دارها تبين بانها مسيطرة. ما كاينش شي وحده اللي ما مسيطراش في دارها، اللي ما كانتش دايرة بحال هكا راه اذا راه ما كاين والو، راه ما كاين لا. لا ماشي دابا انا انت هو الراي والشوار وانت هو كل شيء، ولكن كنتشاوروا في بزاف. ولكن انا في هذه القضية زعما راه زعما ديال ماما وجلال انا مسيطرة، يعني انا شاده كلشي. ايوا هادشي اللي كاين. ايوا اليوم قلنا غادي نخرجوا ان شاء الله. بغا يخلص دابا الحق، خاف من المقلب، خافني لا ندير لك شي حاجة دابا، خفتيني ندير لك شي. انا عارف، واخا نخلص واخا سميتو واخا نخلص فيا المقلب. عارفه شنو كاين والله ما غاديش نزقلك معايا. المهم الناس كيقولوا لي ما تزقليش والو، ما تزقليش كمال. وكاين اللي قال لك كمال باشا، قول عرفتي راه شوف نتايا راه الناس راه ما نقولش لك سطيتيهم داك التمثيل. كاين اللي قال لك راه لا انت درتيها بصح. لا لا شنو بصح، ما كاينش حاجة بصح. لا هذيك راه خالتي بعد شوية، هذيك راه خالتي وهذاك راه خويا. بالعكس انا يبقاو معايا، انا اللي كنشدهم كاع، هما بغاو يمشيو بلا سميتو. وانت اصلا قبل كاع ما يكون هذا الشيء لا تصوير لا شي حاجة، بالعكس انت ديما كتقول لي بالعكس ديما كتقول لي سيري، وانت اللي كتقول لي سيري، وقبل كاع المتتبعين اصلا كاع والله الا تعلقنا بهم كاع، ماشي زعما نقول لك ولا اللي حشمنا. امين يا رب. ايوا زيد دابا شوف هذا المقلب نخرجوا منك. مرحبا، شوفوا شحال غيطلع هذا المقلب، شحال هذا المقلب غيطلع لك. داكشي اللي خرجتيه مني خلعه. مرحبا. لا والله انا شوف والله ما بغيت، قلت ليه لا غير زيد. لا راكي عارفه اني انا بلا مقلب بلا والو، راكي عارفه. قال لي لا حليمة ناخذ لك شي حاجة بحكم عيد زواجنا الصراحة. واليوم شحال كملنا؟ 14 عام ديال الزواج. 14 عام ديال الزواج وتل طول العمر ان شاء الله، ان شاء الله اخر ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي. ايوا هادشي اللي كنقول لكم متتبعين. المهم جيت نشارك معكم واحد، المهم شي حاجة من نبدلوا شي شوية ونخرجكم ونقربكم مني انا وكمال شي شوية. وسمحوا لي تنبكيكم بزاف بجلال وهذا، ولكن راه شوفوا انا تنبارطاجي معكم اي حاجة، تنحاول انني نقربكم ليا باش تعرفوا بزاف الحوايج، وتنشارك معكم المرض ديال جلال. بغيت الدعاء شي انا ملي كدعيو ليا مع خويا والله شكرا لكم بزاف. وحتى ملي كتشجعوني في هذه القناة والله تنحس بواحد الدفعة كبيرة. والصباح والله كمان فاش كنصبح وكنبدا نقرا تعاليق وداكشي واحد الاحساس اللي زوين صراحة. شكرا لكم بزاف المتتبعين ديالنا، خيركم راه ما غاديش يتنسى كيف كنقول لكم ديما. ايوا دابا جابني الزوج ديالي، الزوج الكريم جابني مسكين، قال لي غير جا من الخدمة، قال لي نجي نلقاك لابسه وهذا نمشيو شوية نخرجوا انا وياك. ماما مسكينه عييت فيها هي وجلال وولادي، قالت لك ماما لا غير خرجوا بيناتكم. ايوا نخرجوا نشوفوا شنو غياخذ ليا كمال ونشوفوا. المهم انا اليوم اختي، انا اليوم ما داخلاش. اليوم نتفشش. اليوم ملكي. والرجال اليوم. وانتم الرجال اللي تيشاهدونا والعيالات، زعما تهلاو في بعضياتكم وكونوا سند، واحد يسند الاخر في وقت الشده، وقت المشاكل. لحقاش الصراحة راه ديما ضروري اي واحد، اي بيت فيها بزاف ديال الحوايج، ولكن ملي تيكون الزوج ومراته كيكونوا متفاهمين وكيكونوا متساعدين وكيكونوا هذا، كتكون واحد شوية صراحة واحد بعدا 80% تتكوني مرتاحه. مرتاحة. كتلقاي بعدا راجلك معاك، وعاوتاني ملي كتلقاي الراجل حتى هو كيلقى مراتو معاه وهذا، كيكون واحد شوية ديال الراحه. وشوفوا راه ضروري كاينين شوية ديال المشاكل، شوية ديال ما كاينش المشاده زعما. والمغنى، ولكن هذيك راه سنة كتكون الحياة بحلاوتها، هي هذيك هذه. سنة الحياه. ضروري من شوية المشاكل وبزاف عاوتاني ديال السعادة كما كيقولوا. هذاك الشيء اللي كاين. ماشي مشاكل مشاكل، شوية ديال المشاكل بحال قلتي 10% و 90% الواحد يطلق هاد السلاح. يطلق هاد السلاح. يطلق هاد السلاح باش زعما بيت الزوجي يكون سعيد، ماشي حتى الواحد الا كان خارج من الخدمة يجي للدار فرحان، وهذا يجي direct للدار، ماشي يبدا يقول لا غادي نمشي نلقى تعاسه. يمشي لدارو يلقى وليداتو ناشطين، حتى هو يعيش معاهم هذيك اللحظه. والله يسهل على الجميع ان شاء الله. يا ربي امين. والمدام كنتمنى لها التوفيق ان شاء الله. آمين. وما عرفتش كاع، بغيت نطلب منكم واحد الطلب الا جات على خاطركم. شنو هو؟ حنا راه كنحاولوا maximum نتعاونوا مع حليمه، الا وصلتوها لي 100 K les abonnés، والله الا غادي ندير لها شي حفلة من داك الشيء الرفيع ونشاركها معاكم ان شاء الله. هذا والله ما في خبار الطلب هذا تا قلتو دابا طاح لي في بالي. ايوا الله يسهل على الجميع. لا يخطيك كمال. وكنتمنى وشوف انا الصراحه، شوف انا الصراحة اسمح لي واخا قطعتك، انا 100 K والله الا يعني دايراها، عارفاكم غتقدروا توصلوني ليها، يعني عندي فيكم واحد الثقة كبيرة بحكم قناتي يلاه زعما رجعت ليها ويلاه بديت دابا راه مده قليله ووصلتوني دغيا 70 K، راه قادرين تفوتوا 100 K ليه. والله كمال انا تايقه في المتتبعين ديالي وعارفاهم وعندي فيكم واحد الثقة عاميه. شتي انا كنلوح الفيديو والله البنات كنلوحو وكنخليه في يد الله، حيت تايقه فيكم بزاف وعارفاكم بغيتوني بزاف ديال الحوايج نحققهم. شوفوا انا ما بغيتش ليا كيف كنقول لكم، انا عارفاكم بغيتوني نحقق بزاف ديال الحوايج لراسي ولميمتي وخويا، نوصلهم فين بغاو. انا امنيتي ندير لهم غير شي سكينة حدايا بارك عليا والله. ان شاء الله يكون خير. والله يسهل امركم. وعندي فيكم كيف كنقول لكم واحد الثقة كامل، والله الا عندك راه شوف ها وجد الحفلة، انا عارفه ما يقدر يفوت، ها وجد الحفلة وال cadeau. شوف حفلة حفلة بال cadeau ديالها. ولكن ال cadeau تحت الطلب ديال المتتبعين، انا اللي قالوه ليا غادي نديرو، فين بغاوني شنو ندير في الحفلة وشنو ندير. دابا نتوما كتبوا لي وراه شوفوا، راه شوف راه المتتبعين راه يقدروا يصدموا. راه شوف راه توقع هاد السيمانة. والله ما نكذب عليك، راه كنكون جالس في الخدمة وكنقرا les commentaires، زعما les commentaires ديالكم الله يعطيكم الصحة، زعما داك الشيء والله الصراحة. وتا les commentaires كيشجعوا الواحد باش يدير شي حاجة زوينه. انا تيعطيوني الطاقة والله، حسيت الصراحة الطاقة ايجابية كياخذوها كتاخذها حليمة من عندكم. راه ملي كيبانوا لنا les commentaires زوينين بارك شي غير هذوك القلوبه. صراحة انا عمرني جاني شي commentaire خايب من دابا. عندي متتبعين اللي تايقين فيا وتا انا تايقه فيهم وعارفين شنو كاين، وكن partager معاهم شي حاجة اللي من القلب. شي ملي كت partager شي حاجة من القلب كوني على يقين كتكون واحد العلاقة بينك وبين المتتبع، كتكون علاقة زوينة، ما فيها حتى شي، يعني كتكون زوينة زوينه. المهم انا علاقتي معاكم كنحس بها بحال خواتاتي. هادشي البارح حطيت النمرة ديال التليفون، زعما اليوم حطيت النمرة ديال التليفون في الفيديو اللي حطيت اليوم، مع هذا الفيديو غيتلاح غدا، المهم كن partager ه معكم في العشيه. وعرفتي كمال والله عرفتي عيطوا لي خواتاتي وصحاباتي ومواتي وخالاتي، عيطوا لي بزاف ديال الناس وتيدعيو مع خويا وتيقولوا لي حليمة حنا معاك، اي حاجة partager ها معنا حنا معاك. حتى النهار تقولي لينا راه جلال تشافى ودرت الدويره لامي وبزاف ديال الحوايج. شكرا لكم. المهم فضفضت عليكم بزاف والله، حيتاش انا اي حاجة كيف كنقول لكم كنديرها من القلب. داكشي علاش الحمد لله ربي لاقاني معاكم المتتبعين. ايوا هذا مكان هو السي كمال. مرحبا. هو السي كمال معايا حتى هو راه ما نساش خيرو، السند ديالي وقف معايا من نهار تزوجت به تقريبا، ما عمرو تخلى عليا. وصراحة واخا تا هو جا في ظروف وطاح في واحد الازمه، ولكن واخا هكاك تعاوننا ودرنا يد في يد حتى وصلنا باقي ما وصلناش، ولكن المهم تجاوزنا ديك المرحلة. الحمد لله، الحمد والحمد لله بزاف ديال الحوايج. الواحد عاوتاني قال لك لا تيأسوا من رحمه الله. الواحد لو وقع ليه. مازال انا غادي نشوف الا بغاو المتتبعين غنجلس انا وياك ان شاء الله ونعاودوا القصة ديال شنو وقع لينا في كورونا ان شاء الله وخرجنا منها. وعقلتيش كنت كنقول لك لا نوض كامل، كنتي انت كامل حتى هو داز من واحد الازمه، الواحد ما يأسش، حتى هو داز من واحد الازمة اللي صعيبة بزاف، ولكن الحمد لله تجاوزناها دقه بدقة وبشويه بشوية تجاوزنا المرحلة ديال حتى هو كان مهم. حتى من بعد الا بغيتو غادي نبارطاجي معكم هاد القصة. ودابا زيد باش ما تهربش عليا. كنحاول نلاعيك باش كتحاول تلاعيني باش يطلع من الحالة تقول لي يلاه باش يسدو. ايوا هادشي اللي كاين. انا ندخل معكم ونشوف شنو عجبني، انا غنختار داكشي واعر بغيتي، وتندخل للدار ان شاء الله ونشارك معكم شنو كاين. ايوا هانتوما المتتبعين حكموا، جيت باش نتقدى انايا ناخذ لراسي. ايوا كمال صدق هو اللي مقدي دابا. صراحة جيت ل LC Waikiki ولكن ما لقيتش فيها داكشي اللي بغيت انا بزاف. ايوا دابا غادي نمشي نشوف واحد البلاصة اخرى، وكمال تا هو قلت ليه خدا شي حاجة عجباتو تنشاركها معاكم. يلا بنتي ناريبان ناريبان. دابا كيفاش؟ دابا انا جيت تاخذ لي ولا جيت تاخذ ليك؟ شوف وانتم بلاتي نقلب ليكم بلاتي. دابا انا جيت ناخذ ليك ولا جيتي تاخذ لي ولا جيتي تاخذ ليك؟ هي في الحقيقة بغيت ناخذ ليك. كتبوا لك هادو. لا دابا انا مازال انا راه متتبعين، انا مازال ما خديت والو. دابا انا الصراحة انا كنت باغا ناخذ ليا، دخلت انا صراحة LC Waikiki كتعجبني، تناخذ منها للدراري وليداتي بحال هكا كيكونوا اثمنه زوينين، ولكن ليا انا ما تتعجبنيش الحوايج ديالها، قليل فاش كيعجبوني حوايجها. بالنسبة لينا حنا العيالات نتوما راكم عارفين الذوق ديالي وعارفيني تبارك الله كيعجبهم الذوق ديالي. غنبقى نشارك معكم الحويجات اللي كناخذ شنو خديت وان شاء الله. والله الا شحال من وحده داكشي زوين، انا شحال من وحده تواصلات معايا وبغات شي حاجة كتقول لي حليمة عجبتني عندك خديها ليا وصيفطيها ليا، راه كنديرها معاها ما كاين حتى شي مشكل. ايوا دابا غادي نمشيو للمروه، انا كتعجبني مروه حتى هي زوينة، نمشي نشوفها. انا ما نقجرش عليك راجلي والله، خذ شوف انا مني خديتي ليك انت والدراري والله الا خديت تيشيرت لسعد وايناس بنتي حتى هي مسكينه، صافي انا ما عنديش مشكل. صافي ماشي للدار. اييه ماشي مشكل. لا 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 والله الا الدنيا هانيه. انا مرة اخرى والله ما نمشي من هنا، ما ندخلوا للدار تكوني ناضيه فيها. ايوا صافي يلا زيد يلا صافي. جيت لهنايا انا هاد مروه هي اللي كتعجبني، نجيب لكم دوره كيعجبوني بحال هكا هذا ديالها. المهم تنشوف شنو خديت وغنشاركو معكم المتتبعين. ما تقدرش هكا نصورو، كاينين الناس راكم عارفين. بس الصراحة خرجتها منك بالصحة والراحة، خرجتها منك السي كمال، اسمح لينا، ولكن الصراحة راه تكيست عليه. قلت لي راه تكيست عليك. ايوا المهم المتتبعين ديالنا دابا غادي نمشيو للدار. فين هو العشاء الرومانسي اللي قلتي ليا؟ العشاء الرومانسي samedi ان شاء الله. قلتي لي غنديك ونتعشاو على برا ونشري لك شي cadeau. فين غتديني؟ ما بغيتش. هادشي فين؟ غنديك تاكل المشاوي. غديني ناكل المشاوي. شوفي انا وكمال وحق الله واخا هكاك راه كندوزو شي اوقات صعيبة وكنمشيو خالقينها بوالو. ايوا صافي ماشي مشكلة راجلي العزيز، لهلا يخطيك وشكرا لك بزاف. الصحة. المهم هذا الفيديو صراحة قربتكم مني شي شويه، انا وكمال وهذا، وصراحة عجبني الحال، فوج شي شويه، بدلنا الجو. صراحة والله الا شكرا لك بزاف على هذا الخريجه، بدلت الجو ونسيت شويه. وصراحة كتخرجي بلا وليدات، واخا صراحة كتجيك شوية صعيبة بلا ماما والدراري وجلال ولفتهم نخرجهم معايا، ولكن ماما مسكينه قالت لي سيري بنيتي يخرجي شي شويه. ايوا هادشي اللي كاين متبعين ديالنا. انا نشوف كمان فين باقي غيديني، راه مازال ما ساخين ندخلو. دابا شحال في الساعه؟ دابا راه 9. ايوا صافي، من بعد نطلعوا للدار ونشارك معكم المشتريات ديالي. صافي، وعطوني الراي ديالكم. هو خديت واحد style شويه، راكم عارفين صيفي، بحكم دابا غنخرج نسافر مع ماما، غنمشيو لمراكش. ايوا هذا ما كان. حتى الوالدة ديالي راه ما غنساهاش، ضروري غنشري ليها شي حاجة وشحال من حاجة ان شاء الله. يلا متبعين ديالنا، بقاو معنا حتى ندخلوا للدار. متتبعين ديالنا، يلا نديك شي restaurant، يلا نديك شي restaurant. شوفوا كامل فين جايبني، مشاوي ايوب. اش كاين دابا؟ شنو حكرتي مشاوي؟ قرتو، ولكن انت قلتي لي غنديك عشاء رومانسي. ولا هذا ماشي رومانسي، القمر. ايوا هذا هو العشاء الرومانسي اللي جابني السي كمال. رومانسي. والله الا عزيز عليا، انا عارفني عزيز عليا صراحه. الدري هذا كاين حدانا وانا كنبغي نشجع هكا الشباب اللي كيكونوا دايرين. علاش ما نمشيو شي بلاصة بعيده؟ اللهم هادو راه بحال كي restaurant كي هادو. والله انا كنبغي نشجع هكا الدراري صراحه. الدري راه كاينه البنات ديال الازهر، كاين حدا ال clinique ديال الازهر، شارع المغرب العربي، كاين في واحد الدخيله. عرفتي راه صراحة راه اش غنقول لكم، عنده واحد كيدير داك بحال شكل تاكوس وفيه مشاوي، فيه كفته، فيه mix وعلى الفاخر. انا صراحة بغيت نمشي نوري لكم تما، ولكن ما زعمتش عليه وداكشي بحكم كاينين الدراري وهذا ما زعمتش، وحنا راه clients ديالو كيعرفنا، وصراحة كناكلو من عنده ديما، عمر شي حاجة ضراتنا، وكاين حدانا. وعلاش لا ما نشجعوش بحال هاد الدراري؟ ياك كامل؟ وانا بالعكس. قلتي لي صايب لماما وجلال. ضروري. قلتي لي صايب لماما وجلال، ويصايب لماما وجلال والدراري ولادي. ايوا نمشيو ندخلو عندهم. ايوا هذا ما كان متتبعين ديالنا، هذا هو العشاء الرومانسي، وهكا داز نهار عيد زواجنا، هكا داز. المهم الصباح وفادا ضلينا في الدار والروتين ديال الدار، وتسنيت كامل حتى جا من الخدمة ومشينا بدلنا الجو. صراحة عجبني الحال، شحال هادي ما خرجت مع راجلي بحال هكا، ومرة مرة الانسان يبدل الجو ويخلق السعادة براسو صافي. ايوا هذا ما كان. ضروري بشي حاجه. ماشي بشي حاجه، حنا كنا كنخرجوا، واش عقلتي يا كمال؟ كنا كنخرجوا هضره مزريعه وكنحرثوا الازهار كاملة وبخير والله. ماشي ضروري. السعادة هي اهم حاجه. ابسط حاجة راه ودابا تبارك الله 14 عام والحمد لله، الله يجعلها ان شاء الله مازال واحد 20 ولا 40 عام ان شاء الله الا بقينا في الحياه. ايوا دابا غادي ناخذوهم، المهم تنبارطاجيوهم مع الناس باش الناس ديال الازهر دابا يعرفوا وياخذوا فكرة وصافي، يزعموا عليه وصافي. انا الصراحة الدري ايوب الله يعمرها دار، وعنده داكشي زويون ونقي نقي نقي، اهم حاجة النقا، والله عنده النقا تمايا وتيشوي على الفاخر. وصراحة داكشي اللي تتاكلوه بنين، وحتى الثمن راه الثمن مناسب، قال داير 15 درهم ولا 15 درهم ولا 16 درهم. المهم حنا كناخذوا mix مخلط، كاين اللي تيبغي فيه الكاشير، انا ما تنحملش فيه الكاشير. ايوا هادشي اللي كاين المتبعين ديالنا، انتم المتبعين ديالنا اوري لهم كامل الساندويتش. تشوفوا. ها انتم هادشي راه صراحة عامر فيه saucisse وكفته. ايوا صافي، وهادو ديت الماما وانا والوليدات. جلال كي بقيتي؟ شوية الحمد لله. فاتك الحال؟ الحمد لله الحمد لله. البارح تزيرتي ياك؟ كيدعيو معاك المتتبعين. قول لهم الله يوفق. يحفظكم. ودعي معاهم حتى نتوما، قول لهم شكرا لكم. وشكرا للدعوات ديالكم. الله يخليها لك. امين، وقول لهم شكرا للدعوات ديالكم ولا لا يخطيكم. شكرا بزاف. تخلعوا عليك بزاف وقالوا لك اش هاد الوجه ولا كحل بحال هكا، بركة من ال bronzage ها. ايوا صافي، جاك التيشيرت زوين تاني ها. جميل. بصحتك. دابا نشري لك عاوتاني حوايج. بغيتي دابا تمشي لمراكش ولا تبقى معايا؟ ما كرهتش نبقى معاك. غتبقى معايا؟ كيفاش ما كرهتيش؟ غتبقى معايا ها، معايا ديما صافي. شي دويري يعني ان شاء الله. بغيتي شي دار هنا اخويا؟ الله يسهل عليا وندير لك شي دار هنايا اخويا وتسكن حدايا. انا ما كرهتش الباب على الباب. واه. ياك؟ واه. بقى تسخر ليا وتجيب ليا داكشي اللي بغيت ياك؟ واه الحياة السعيدة ياك، حلم ان شاء الله اخويا. الله يسهل علينا وان شاء الله غادي نحققوا هذا الحلم صافي. ان شاء الله. ياك دابا حسيتي براسك مزيان؟ بخير الحمد. يلا. الراحة، اش هاد الشيء؟ ها. اش هاد الشيء؟ بالصحة والراحة. ايوا برعني يا اختي راجلي اليوم. والله يبرع. ضروري. شكرا لك ماما مسكينه اللي قالت لنا غير خرجوا. والله يبرع الله عليك يخليك وليدي، والله علينا. يعطيك الناس تعطي، والله يسهل عليك. شحال ولدي عافاك هاد راه حيت البلاصة. واعدت قلت لها غادي دابا نبدا بحوايجي ولا بحوايجك؟ غنبدا بحوايجي، خلي ديالكم ها. شوفوا هانتوما المتتبعين. غتبداي داكشي بلاتي اللي خدينا الاول. بلاتي، شوفوا شوفوا ميكتو قداش، وشوفوا انا مسكينه قداش. ايوا. ايوا شوف. داكشي راه قليل مطور. بغيت داكشي. نضحك معاكم، بغيت نضحك معاكم حيت عارفني انا كمان ماشي اي حاجة كناخذها. الله يسهل عليك يا وليدي. ها هي الله خدات لي، يخرج هي اللي لك خير خدات لي الوليدات. بالذوق ديالها. انا شوف، انا المتتبعين خديت الكامل بالذوق ديالي. واش أول حاجة- بعداش بالمناسبة؟ عيد زواجنا، انا قلتها لك يا ماما. هكاك، ايوا بالصحة والراحة، ايوا ان شاء الله. اول حاجة ولا اجي اجي سعد اجي اجي. وتفرحوا وتعاودوا ان شاء الله يا وليداتي. ما نقدرش نخرج وما نشريش. دابا الوالدة ان شاء الله حتى هي بقات ليا. ان شاء الله. انا بغيت ناخذ لها ولكن ماما كتقول لي تنكون معاك. لا. اول حاجة عجبو الحال ولدي مني الزيت هذا. اول حاجة كيشبه لك. هذا طازماني. عزيز على ولدي هذا الرسوم. طازماني هذاك. يلا هاك. كيشبه لك. عجبك؟ يلا سير طويه وحطو في بلاكار. يلا سير. دايرة شوف اليوم. بابا، قيسو بعدا وقول لي شنو كاين. بالصحة والراحة. وانت تتقولي كما راه. كملاش. الله كملاش. يخليه لك راه. كملاش. مسكين ما كيخلي من جهد، الله يسهل لا، الله عليه يخليه ويعاونه ليا ان شاء والله. الله يا ربي. ايوا دابا الحمد لله. هذا بلاتي راه قيستيه. هو كاين هاد التيشيرت هذا. بالصحة. ها نتوما بالشوميزه ديالو. قلبت لك اجاله باش نلقى لك ال taille كبيرة، والو ما لقيناش les tailles الكبار، ولكن حتى ان شاء الله هاد المرة غندي معايا جلال وناخذ لك شي حاجة في ال taille ديالك. تقيس، خصك تقيس. هذا كتلبس ياك معاه وصيتي هذا. دوك الدراري دابا يجيبوا لي. هادوك الدراري وصيتهم على ال taille كبيرة. دابا ال taille دي بحال اللي عندي انا موجود بحال. ها نتوما ها. هو شوف. مع هادي شوية كتلبس بحال هكا. ياك؟ ايوا بالصحة والراحة. ها انت هي نسيبك راه غيولي وحده. ايوا مالو يستاهل. لا لا كمال تا هو لا، ما كيلبس زوين يستاهل. وذوقو زوين صراحه. والله. وانا هاد المرة خديت ليه، خلاني ناخذ ليه بال style ديالي. والله الا انا لقيتهم دايرين ما ال solde. عزلت والو، هي اللي والله الا عزلات. لقيتهم لا دايرين حالي ال solde. واخا هكاك عندها لا الذوق. الذوق ديالها حتى انا زوين. كيعجبني الذوق ديالها. ياك؟ راه كتخرج، علاش كتخرج معايا هي؟ راه هي اللي كيعجبني الذوق كيعجبني ديالها. حتى انا الذوق واخا ديالها. انا نستنى كتقول لي هادي صافي، هذيك راه هي اللي غتهز. صراحة ما غاديش لقينا نبان. بارك الله كتشير عليها من الباب. انا شوف كندخل كندير هاي. عرفتي راه هزيت شي حوايج في يديا ودارت لي ها ونحط هذا وكون نمشي. لا انا دابا. كيعجبني الذوق ديالها. داكشي اللي بغيت. حيت كتمشي بسلامتها كتشير على الحاجة. كتمشي ليها كتمشي نيشان. كتبقشش عليهم كديرها. واخا شي خطره كنقول تندور تندور تنعي كنرجع حتى لهادي. ماشي مشكل. ايوا الله يعاونها. وصراحة هادو لقيناهم دايرين لهم ال solde، ناقصين فيهم في الثمن. دابا راه قبل ما نتزوجوا كنا كنقولوا مرايتك هو صاحبك، دابا ملي كتزوج مرايتك هي مرتك. مراتك صافي. وكاين هذا. عاوتاني حتى هي عاوتاني مرايتها هي راجلها. داكشي. كاين هذا حتى هو. زوينين تبارك الله زوينين. ايوا تقطعوا بالصحة والراحة وليدي ان شاء الله بطول وكاين العمر. هذا. وقلبنا سمي الجلال جلال. ال taille ديالو. عجبك بحال هادو جلال؟ نقلب لك، خصني نقلب والو اللي كامل ال taille ديالو موجوده، ال medium وال small موجوده. جلال double XL اخويا، ما والو، ما كرهتش، عرفتي راه كنلقى الحوايج غزالين. لا، تا جلال خصو يدير شوية الريجيم. أنا عندي خصو الكرش شوية. الكرش. كرش. دابا ايناس بنتي. بالدواء. ايناس بنتي اللي نسيتها، تسمح لي حتى المرة الجاية. ما شريتو ليناس والو. ايناس ما خديت لك والو، ماشي مشكل، اجي عندي. ما شريتك والو بنتي، نسينا. واجي. تكلمي لماما. ماشي مشكلة بنتي، ما خديتش لك والو. ماشي مشكل. لا، هي الحبيبة. ما عندهاش مشكل. ماشي بنتي. مشكل. غادي تقدر، ما غاديش تقدر تخلي. انت عارفاني نشري لسعد وما ناخدش ليك. شوفي، خديت لبنتي حتى هي هاد اللبسه. يا سريوي، لا. ما عرفتش واش لا لا. يجيها. يجيها. زوين. وخديت ليها معاه تا هاد. الكحل زوين. هاي تا هاي الكحل زوين. هاي هاي. هاي، ايوا بالصحة والراحة، هاي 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 هاي. هاي. زوينة، هاي. عجبك؟ هاي. هاي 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 على بنيتي. بالضبط. بالصحة والراحة. يلا هاكي بابا. ايوا بصحتكم وليداتي، تلبسوا بالصحة. ايوا وانا دابا فترة تحيسيهم بابا. كمان. خذيهم يلا. فترة حليمة دابا، فقرة حليمة. خذي بابا، خذي بابا. شوفيني يا الوالدة شنو كاين عندي. ايوا راه نشوف اش درتو. هانتي. نسالي ونقيس هاي، هاي، البنت. ها الالوان اللي كيعجبوك. هاي هاي. هاي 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 اول مرة كنزعم على هذا اللون. عرفتي ديك البرتقاله. هاد اللون هذا تيشوفوني المتتبعين لابساه ان شاء الله. غزالة. لا لا. حريرية. زوينه. هانتوما. قيصاتها جاتها. حريرية حريرية زوينة. ايوا بصحتكم. هادي قميجه. تلبسوا وتعاودوا ان شاء الله يا رب. هادي قميجه بهذا ديالها، بالتحتي ديالها. انا الصراحة هاد ال style هو اللي كيعجبني، مرة كنبغيها هكا مرة وبهاد البونطالون هذا، هاد السروال. زوين. عريض. عريض زوين. نعم. انا كيعجبوني، ما كنحملش شي حاجة هكا. لا. كيعجبني. لا، زوين هذوك العراق. وعاوتاني دابا انا خديت، صراحة خديتها لبسه وحده، ما بغيتش نكثر على كامل، وهذا قال لك لا، عاودي زيدي هادي باش تقدري تستافدي منها في نفس الوقت. ها انتم في نفس الوقت. وها انت تقولي كمال عاوتاني ما عنده. ما نهضيش فيك. ما قلتش انا ماما، فين عمرني قلت؟ ايوا هكاك. ها انتم. حتى هي تستاهل، انا ما كرهتش انا نهز داكشي كامل. ياك. نجيب ولا لا. وهذه حتى هي غادي نلبسها حتى هي، شفتوا؟ يعني عندي جوج لبسات في نفس الوقت، شفتوها كامل زوينه. لا لا لا، واعرة زوينة زوينه. هذا حتى بحال ملي كيمونو. قيستها جاتك واعره. حتى ملي قيسها حتى نشاركها معاكم ان شاء الله. المهم اللي عجباتو شي حاجة. انت راه اللي لبستيها كتجي معاك. شي حاجة. اللي لبستيها تبارك الله كتجي معاك. الله يخطيك، وشكرا لكم المتتبعين ديالنا اللي قلتوا لي، شي وحدين قالوا لي كمال ياخذ cadeau حيت قلقني. ايوا جات الفرصة صراحه، كمال ديما عيد زواجنا كنحاولوا اننا هكا ياخذ ليا شي حاجة وكنخرجوا وكنبدلوا الجو، وشكرا ليه حتى هو، الله يخطيه عليا، وشكرا لميمتي حتى هي اللي قالت لي سيري وشدت لي الدراري، وشكرا لجلال حتى هو. اجي عندي، اجي اجي عنقني، راه انت اللي كتعطيني السعاده، زيد زيد، راه انت اللي كتخليني نبدا نضحك. ها الله الله يا ربي. الله يعفو عليك يا وليدي. هادشي القوة كتعطيها لي، جر جر جر. الله يعفو عليك يا وليدي ويخلي لك اختك وكمال. الله يسهل عليه. الله يصلح لك وليداتك يا وليدي. امين. حتى خويا راه الزاط القلده، وغنشري ليه حتى هو شي تجين والو les tailles، والو والو. جلستي الماكلة الماكلة الماكله. النعاس النعاس، الماكلة والدواء. الماكله. قبيلة راه بقيتي كدير شوية الرياضة انت وايناس شوية. بخير، عاوتاني الماكلة والنعاس. ماشي مشكل. الفصال. لا، ما خسراتش، زوينه، غير خصك دابا انت تبارك الله خصنا دابا بالعكس. نقلبوا راه على بعض les المرات راه حتى هذيك ملي كيخرج واحد. وراه درت لك، بغيت تمشي la salle. بروتين باش تقاد. باش لا، تراسا. دابا باش هاي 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 على جلال باغي تراسا وكمل. تراسا. انت تبارك الله فورمه ديال جلال راه تبارك الله. لا راه مزيان، غير خصو غير. دابا غير وسلم على المشاهدين ديالك جلال. لا راه عطات. ياك ما سمعتوش، سمحي لي. ايوا الله يخطيك اخويا وشكرا لك حتى انت اللي كتعطي لينا الطاقه، انت راك هو كلشي، انت هو الرزق والتيسير. امين. عرفتي اش قال لي ماما؟ قال لي بغيت غير شي نسكن حداك، شي سكينة حداك. ايوا. والله الله يسهل الامور. ايوا المتتبعين ديالنا، الحمد لله راه كلشي بخير، جلال راه الحمد لله. اجي يا ماما حدايا، هذا هو الفضل من كل شيء. يلا المتتبعين ديالنا، يلا كامل شنو بقى لينا؟ يا بقى لينا غير نقولوا لكم مع السلام عليكم. مع السلامة. يلا تهلاو. يلا.